الحمد لله الذي نزل على عبده الفرقان ليكون للعالمين نذيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والذكر الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد مسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا رئيس الحفل المبجل والعلماء الأجلاء وزملائي في الدروس إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيتت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرف، بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب وشاهد المناظر الغيبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان عليه السلام لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله عليه السلام، فول وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الباغون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى. إنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني. إنها تؤامر مؤامرات خطرة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها. إنها تدبر مخططات دنيسة، فتقيم فيها محافل الرقص والغناء، وتفتح أبوابها للعاريات الفاحشات. والحكومة الإسرائيلية الغاصبة والقوات اليهودية تمهد السبل لإهانة تقدسها وإبادة وقارها الشامخ العالي، وهذا هو أكبر شغل لها وأعظم هدف لها. والحكومة الإسرائيلية اللئيمة متأسسة من أول يومها لتحقيق هذا الغرض المشؤوم. إنها بدون موالاة بالقوانين العالمية والشرائع الدينية والحقوق الإنسانية تسفك دماء الأبرياء الفلسطينيين من الرجال والنساء والشبان والشيوخ والأطفال المعصومين، لتنزع هذه الأرض المقدسة من مواطنيها الحقيقيين
وتحل عليها ظلما وجورا. فيا إخواني، هذا المسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهل صوتها، فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين الأصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين زحوا نفوسهم الغالية، الذين يتبعوا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا كالجبال ولم يتزلزلوا. وفي الأخير ندعو الله أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمته على المعمورة كلها ونسعد في الدارين، وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله.